على بالكم خطره باللي لطفي دوبل كانو شبه نسيت شكون النبي اللي عيطوا له دي الايدي اللي عيطوا له شغل اللي ما باليش كيفاش نسيت كيفاش نسيت كيفاش نسيت كيفاش ضربة هكذا حبوا يلصقوها له كي واحد الضربة هكا باللي زعما استهزا وكذا منه. هي باينة باللي كان يدير في تعبير مجازي، بالك الناس تكبروا خاطر كي تولي في حاجة في les tabous كيما الانبياء والرسل كذا ويدير تشبيه حبوا يردوه هكذا كيما ضربت دي جي رافع قال لك استهزا بالرسول. انا كي شفتها سقساني زاكو في القبة قلت له non، قلت له non، حابين يغرقوه وكأنه الوحيدين اللي عندكم غيره على الدين وعندنا. خويا الدين ماشي تاعك وحدك، ماشي تاعك وحدك خويا. شبيهات هادو يجوا في الحومات ناس تكفر بربي يا اخو، ناس تكفر بربي، ناس تكفر بربي خويا. بالك ماشي واحد ماشي زوج اللي راهم في ال live اللي هنايا غلط وكفر، كفر من الزعاف وكذا منا في les stades يكفروا. وشنو خويا، وشنو خو، ما نكذبوش. بالراشد بيشرب بالراشد وش بيه، بالراشد وش بيه خاوتي. ايه شبيك خويا، شبيك. ناس في قضية الدين خويا ما داروش واش درت انا. ناس في قضية الدين فطروا رمضان جهرا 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 غير على جال كاشي ولا على جال وشنو ولا على جال الضعف هكاك ما يقدروش يصوموا. خويا ما نكذبوش على روحتينا، ما نكذبوش على روحتينا. لما نهضروا على الدين كون نبداو نهضروا على الدين ما تخلاش، ما تحبش، ما تحبش، ما تحبش. بالراشد ما على باليش واش بيه، واش بيه، واش دا.